صباح النور، صباح الخيرات، صباح الانوار، صباح الحب واي حاجة زوينة في الدنيا الله يعطيها لكم. البنات مبروك عيدكم. انا والقهوة ديالي قصة عشق لا تنتهي البنات. معصره هي باش غادا نفيق دابا. كلشي بخير، لاباس عليكم، اموركم هانيه، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. انا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ديما الطاقة الايجابية ومتفائله ان شاء الله، ومازال الخير جاي، وربي ما عنده غير الخير ومخبي كل الخير. مبروك عيدكم البنات، المتتبعات دياولي، المتتبعين دياولي تا هما باش ما يتقلقوش مني الدراري اللي كيدخلوا عندي وكيقولوا لي كتقولي غير البنات. كلكم خوتي وخواتاتي، مبروك عيدكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. اشنو وجدتوا؟ دايرين خاطركم خاطرو؟ اشنو programme كم اليوم؟ واش كتمشيو عند العائلة؟ انا ان شاء الله يا ربي انتم غتشوفوا معايا النهار كله كيفاش غادي يدوز ان شاء الله. الله يدوزو بخير، والله يجعل ايامنا كلها ايام هناء وراحة، و surtout راحة البال والصحة. البنات راحة البال والصحة هي اللي عليها العمدة. دابا البنات انا نط اليوم غناخذ قهيوتي، هذا ماشي هو الفطور، قهيوتي هي الاولى باش نرجع مزاجي، وانتم معايا النهار كله ان شاء الله. غادي تشوفوا شكون غيجي عندي للغدا، شنو غادي نوجد الغدا اليوم للعيد، شنو غادي يكون ان شاء الله، وانتم معايا النهار كله. مبروك عيدكم بالصحة والسلامة، واللي كتمناوها يا ربي الله يعطيها لكم، والله يعطينا الهنا ويعطينا القناعة البنات، حيت القناعة هي كل شيء. والله يجعل هاد العواشر عواشر خير علينا وعلى جميع المسلمين ان شاء الله يا ربي، والله يفرح الوليدات والبنيات ان شاء الله. السيمانة الجاية راه غيعلقوا الناس ديال الباك، الله يفرحهم، الله يعطيهم اللي فيها الخير ان شاء الله يا ربي. مبروك عيدكم، وهانتم معايا البنات. دابا في الاتجاه ان شاء الله للمصلى، غنصليو ان شاء الله يا ربي، وديك الساعة هانتوما معايا ندوزو نهارنا. الله يتقبل منا ومنكم، والله يدوز نهارنا بخير ونهاركم تنتوما بخير البنات. نتلاقاو من بعد الصلاة ان شاء الله. هنا البنات سالينا صلاتنا، دابا البنات غادي نرجعوا في حالنا والى الاشغال. غادي تشوفوا كل شيء معايا اليوم، نهاري معاكم. هنا البنات هذا هو الفطور ديالي، انا والاخت. شوفوا خديت بسيبدات، راكم شفتوا كاين حتى الشفنج، ولكن ما قدرتش على الصباح. غادي نعاود عاوتاني، كنحماق على المسمن، ها هو وحليوات وكويس داتاي البنات. هادو الحيمات البنات هما اللي ان شاء الله غادي نديروا الغدا. وجدتهم على تيساع باش دابايا غادي ندير ليهم. راكم déjà partagé ت معكم الوصفة ديال اللحم بالبرقوق والمشماش، ودابا غندير اللحم بالبرقوق والمشماش عاوتاني واللوز، déjà partagé معكم. وغادي نزيد الزعلوك وشليضه ديالنا. ها هما الحيمات على من زويناتهم، معزولين دوك الهبيرات. ان شاء الله تعجبكم الوصفة ديالي. الحيمات درت لهم العطريه والقزبر ومعدنوس الربيع. كي قلت لكم انا ديما كندير الربيع ديال النهار. غادي نزيد الزيت باش يتقلاو مزيان. هنا البنات غادي تسلق المشماش والبرقوق، مع ندير معاهم السكره وحده والقرفه. وهنا البنات غادا نشوي الدنجال باش غادي نديرو زعلوك. كنفضل نشويه على البوطه على الفران، كيعطي واحد البنه معتبره. هانتوما غادي تشوفوا معايا، غادي تشوي ليا وكنبقى نقلب بهاد الطريقة. تيتشواو ليا الدنجلات ديالي على البوطه. عاد غندير لاصوص. هما تشواو على الجهة الاولى وقلبتهم. درت هنا اللوز يتسلق. هنا اللوز البنات ها هو صافي، غادي نقشرو حتى هوايا وغنحطو على ما وصلت الاخت ديالي وليداتها باش نحطو غديوتنا ناكلو اللي قسم الله. حنا دابا ما كاينش العيد. L'essentiel هو نتجمعوا ويفوج الواحد. كي قلت لكم حنا يتيمات الام والاب، لا انا لا هي، ce qui fait ما عندنا ام بعضياتنا. الله يخلينا لبعضياتنا والله يبعد علينا شر الخلق. وتنتوما البنات، الله يعطيكم اللي فيها الخير. هذه la sauce ديال زعلوكه البنات، شنو فيها؟ فيها مطيشه ومعلقة ديال حك مطيشه، الثومه، القزبر ومعدنوس، الملح، البزار، سكينجبير، العطريه العاديه. ولكن شنو كنزيدو؟ الكمون. الزعلوك الا بغيتي تسرعيه بالكمون. غادي نديه هكايا نبقى حتى غادي تهبط ليا مطيشه باش غادي نزيد الزعلوك اللي شويت، ماشي زعلوك، الدنجال عفوا اللي شويت. عاد غادي يولي زعلوك هو اللي غادي نقطعو طريفات وغادي نحطو معاها. غنخليها شوية تتهبط ليا مطيشه. البنات، ها هي ملي هبطت ليا مطيشه و la sauce كلها، زدت الدنجال ديالي ها هوايا وكنخلط هكا. هذا الدنجال مشوي البنات كيجي معتبر، حسن من المسلوق وحسن من الاخر اللي مديور في الفرن. المهم هذا النظر ديالي انا، كل النظر ديالو البنات. نتوما ملي تجربوه عطيوني الراي ديالكم، قولوا لي واش كتفضلوا الطريقة في البوطه او كتفضلوا الاخر ديال الفران او المسلوق. كل ولكن اللي كيديروا مقلي عاوتاني، كل النظرية ديالو مقلي على الزيت. بنات، نزلت الطبيصلات، نوصيكم ديما على تسع. دابا انا المويكله واجده، اللحم بالبرقوق ودرت الزعلوك وشليضه بالروز. نتوما غتشوفوا ان شاء الله غديوتنا. كنوجد ديما الطباصل على تساع، هادو اللي غادي نحط فيهم شلاضه وداكشي. واخا انا ما يمكنش نرجع طباصلي بلا غسيل ونمسحهم، ولكن ملي كيجي شي حد خاص ضروري نعاود نغسلهم. كنوجدهم البنات باش نقرا زوين، مهم بزاف للذات، مهم للصحة هادي. عادي، حتى انا تن partager معاكم كل شيء، لا حيت شي وحدين يقولوا لك لا، واش حنا كنتسناو باش تقول لينا ولا هذا. انا عندي قناة بارطاجياها مع المتتبعين ديالي، مادام قررت انني نخرج للسوشيال ميديا الا وغن partager معاكم كل شيء. وهذا البنات الطبسيل ديال الطوس كان ديال الوليدة الله يرحمها، كدير لينا فيه الكسكسو. خديته انايا، بزاف د الحوايج خديتهم من الوالدة الله يرحمها، لا في حوايجها اللي كانت تلبس. كاينين اللي صدقنا في سبيل الله وكاين اللي بقيت كنلبسهم ديما. هذا هو اللي ان شاء الله غادي نحطو فيه ماكلتنا، الطبق الرئيسي. و bien sûr غادي تشوفوا معايا الطويبله ديالنا. تتوبا البنات، اللي بغى ي partager معايا، راه كتدخلوا عندي الانستغرام وكتقولوا لي شنو طيب وشنو ندير. اللي بغى ي partager معايا داكشي العيد ولا افكار اخرى، مرحبا. ها هو البنات الطبق الرئيسي، الزعلوك اللي قلت لكم وشليضه ديالنا. البنات، الخير كله عندكم. هنا البنات ال goûter، درنا كويس داتاي وحليوات. ها هو هاد البغرير، الرزيزه جابتها اختي. وهنايا غادي تشوفوا كيك حتى هو جابته اختي باش نديرو به ال goûter. انا كيعجبني هاد الكيك بالشوكولات. وهنا هذا الطبيصيل ديال البغرير والعسل والزبده. وهنا البنات بعد ما درنا ال goûter وراكم دوزتوا معايا النهار كله، خرجنا شويه، ضربنا دويره، ضربنا شوية البرد، ما يبقاش الواحد غدار غدار. جينا الماكدو هنا ديال المعارف قريب، بانت لي الدنيا عمرت ماشي بحال الصباح، عمرات الدنيا. قلت لهم ناخذ glace هنايا في ماكدو ديال المعارف. مبروك البنات عاوتاني عيدكم بالصحة والسلامة يا ربي، والله يدخلوا عليكم داكشي اللي كتمناو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجديد.